C'est bon, à la baisse. Donc, j'ai lancé l'enregistrement de la science. Alors, نتوكلوا على الله ونبداو الحصة تاعنا إن شاء الله اليوم. لا ديرنيير فوا اللي هي لا ديرنيير سيونس كنا هضرنا على مجموعة ديال دي زيليمون، وهاد لي زيليمون هادو اللي سيتي لو بلوس امبورطون فيهم ولا الحوايج اللي هما لي ايسونسييل اللي ممكن اننا نقدروا نحتاجوهم باغ لا سويت، هي كيستيون ديال لا فاكتور. Donc comment on va faire la facture ou comment on va dessiner la facture. Donc انت une fois كيتطلب منك انك تكالكولي لا فاكتور، راه ماشي هي élaborer une facture. calculer une facture، d'accord، وهو انك كتشد الحساب وكتحسب المسائل تاعك وكدير ان طابلو وكدير لا فاكتور تو سامبلومون، داكور، كدير غير نقدروا نقولوا هذا لو طابلو هذا في لا فاكتور، نقدروا نقولوا نديروا هذا لو طابلو هذا في لا فاكتور، او دوك لي طابلو اللي كنا كنشوفوا بيان سور قبل بداك نفس الطريقه تقريبا ما كاينش فيها اشكال، داكور. مي الا تطلب منك élaborer فاكتور، l'élaboration de la facture. Donc, bien sûr, ما خاصكش ترسم غير le tableau tout simplement, mais bien sûr, خاصك ترسم la forme نتاع la facture. Donc, خاصك دير la forme ديال la facture. Donc, بمعنى خاصك تفهم la question, d'accord. Bien sûr, هذا الشيء راه on peut expliquer par la suite من بعد إن شاء الله في الوجوه ديال l'examen سي أحيانا الله. Mais انت غادي دير هاد l'idée في راسك. Donc, calculer une facture, la calculer la facture نتاع le groupe, la calculer la facture نتاع الدوبل, la calculer la facture ولا x المهم غير تسمى calculer ça veut dire quoi. Il suffit كافي انك نتايا دير فوالا كيما كنا كنديروا يعني السيرفيس، عندك لو بري، عندك التوتال ولا الفري نتاع الانديفيدوال ولا الفري نتاع لو جروب، ما كاينش فيها اشكال. مي سي اون فا فير لا كونسيبسيون دون فاكتور، دونك تو دابور خاصنا نبداو بهاد لا فورم هذه اللي هنايا كما شفنا، d'accord, le logo, le nom de l'entreprise, les coordonnées, l'adresse, la date, le titre, d'accord, ou bien sûr, غترسم le tableau نتاعك tranquille وتعمر المسائل نتاعك وغادي تجي بطبيعة الحال وغادي تزيد لتحت هنايا mode de règlement، d'accord. mode de règlement وما تنساش داك l'expression اللي هي très important aussi، اللي هي voilà donc la présente contrat، la présente facture est arrêtée بالقدا والقدا. دونك كما كنسميوها كنقولوا لو مونطون ولا النت ا بي اون شيفر بارقام اي اون لتر بالحروف بيان سور. دونك هذه هي لوتيليتي نتاع هذا الكونترا هذه بيان سور عندكم في ليكزامان. دونك il faut séparer entre ما هو calculé وما هو بطبيعة الحال سي لا كونسيبسيون او لا ديسيني. بيان سور كديسيني كدير اطار، داكور، كيما عندكم هنايا. بون فوالا عندنا الطابلو، داكور، عندنا لا فورم نتاع لا فاكتور كتسمى برو فورما، كتسمى هذه كتسمى برو فورما نتاع اون فاكتور، داكور. وبيان سور كدير واحد الاطار بحال هكا باش كتبين راه فريمون راها يعني سو فورم تاع واحد الدوكيومون اللي هو فاكتور بيان سور. Après, هضرنا على لا ديفيرونس وعطينا لا ديفينيسيون نتاع لي زيليمون ديال لافونس او لا لي زاكونت. دونك هاد لي تخوا زيليمون هادو اللي قلنا انهم il désigne le versement anticipé d'une somme d'argent par un client، يعني كيعطيك واحد العرضون كنسميوه الدارجه عرضون، داكا. هذا العرضون هذا بيان سور مادموزيل مسيو السميه نتاعو هي اللي كتختلف. دونك هما كيتشابهوا ثلاثه بهم في السول ديفينيسيون، مي كما قلنا لي كونسيكونس جوريديك، المسؤوليات القانونيه دونك اللي كترتب على شاك تيب، داكا، كتكون مختلفه بطبيعه الحال. وقلنا اقلهم تاثيرا او اقلهم يعني تشددا ربما هما سو لي زار. بوركوا باسكو في لي زار دونك شنو كدير نتايا، دونك كتطلب ممكن انك الى لونتربريز تراجعات، داكور، الى refusé de vendre او لا الى résisté de vendre او لا الى résilier لو كونترا، يعني فسخات الكونترا. دونك لونتربريز كتعوضك كتعطيك الدوبل ديال داك الشيء اللي عطيتيه نتايا بيان سور، داكور. الى
Le client qui a résilié le contrat ou qui veut pas acheter, donc le montant l'état ما كيرجعش لعند le client. Donc هذه نقدروا نقولوا هي c'est الأخف ديال الضررين بطبيعة الحال. Par contre l'avance et les acomptes كيتشابهوا بزاف et bien sûr كترتب عليهم واحد المسؤولية اللي هي c'est très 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 grave, d'accord, et surtout أن قانونيا le délai maximum باش انك انت ترفع دعوى داكور pour proclamer باش تطلب les dommages et les intérêts يعني تعويضات اللي هي 12 ans، وداك 12 ans وكلها راه كيحسبوها عليك، كلها راه كيحسبوها عليك بيان سور. وهذه راه كاين دي زونتربريز وكاين دي بيرسون، كاين افراد راه كيتزرفوا في واحد الدرجه اللي هي بعيده كثيره بزاف وبزاف. بوركوا؟ باسكو كيكون ان بروبليم اونتر اون انتربريز مع اون اوتر، او لا اون انتربريز مع ان انديفيدو، مع واحد البارتيكولي، واحد البيون. عليكم السلام ورحمه الله وبركاته. دونك هنا تيكون بروبليم، مي داك البروبليم واحد اللحظه كيحبس. هذيك لونتربريز اللي تراجعت على البيع، او داك لو كليون اللي تراجع على البيع، كيحسب ليه بان لا سيتوياسيون سي بون، الامور بخير وعلى خير، ما كاينش اشكال، لوتر بارتي راه سمحات او لا نسات او لا. مي باغ كونطخ هذه راه سي اون تكنيك باش كيزيدو كيغرقوا الانسان. هذه سي اون تكنيك باش كيزيدو كيغرقوا الانسان بيان سور. دونك عن طريق اش كيخليوك حتى كدوز عامين ويرجعوا يقول لك ودي انا غتخلص ليا لو غيس نتاع المونطو، غتخلص لي لو غيس نتاع المونطو اللي بقى، داكور، زائد الخسائر اللي تسببتي ليا فيها بطبيعه الحال. وهذه اون تكنيك مالوغوزمون قانونيا اللي هي عاديه. قانونيا هادشي كنهضروا في القانون، ما كنهضروش من ما عندي انايا ولا ما عند شي واحد. نو سا سي لا لوا كي دي هاد الهضره هادي اللي تنقول لكم بيان سور. دونك يفو فيغ تري اتونسيون. كتسالك شي اونتربريز شي حاجه كتمشي كتخلصها ليها، داكور. دونك اولا باش تيفيتي نتايا كاع هاد لي بروبليم هادو كاع كاملين، اون فوا غتريزيرفي اولا غتشري شي حاجه، داكور. دونك خاصهم هما ils vont mentionner واش داك المبلغ اللي عطيتيه هو عباره عن دي زار او لا دي زافونس او لا كونت. لي زار، لي زافونس، لا كونت. دونك غتقول لي كيفاش باش غنعرف انا هذا الشيء داك اللحظه؟ بيان سور ما غاديش تمشي تقول لي انا غادي نمشي لمول المكتبه ولا غادي نمشي جو سي با كوا عند واحد المحل ولا هذه ونعطيه ونقول ليه هو لافونس. راه هو بالنسبه ليه الكوني با، ما كيعرفش شنو هو، واش ربما ما كيعرفش، ماشي نقولوا ما كيعرفش نقطعوا مع الشك باليقين، نو، ربما ما كيعرفش لا ديفيرونس اونتر لافونس، لي زار او لي زاكونت، داكور. وواحد غادي يجي يقول لك بون غتعطيني لافونس، هدا كيفاش لافونس؟ شنو معنى تاع لافونس؟ سولو شنو معنى تاع لافونس. دونك اش غنقصدو بلافونس؟ الا قالك تعطيني واحد المبلغ من المال، يقول لي نافرض انا ما جيتش، يقول لك الله يعاونك صافي ديت لك فلوسك، ولا انت ما قديتيش الغرض، تو داك الساعه انا غادي نعطيك فلوسك. دونك راه هذا بالنسبه لا سوسيتي نتاعنا، المجتمع تاعنا، هذا هو المعنى تاعو، لا ديفينيسيون تاعو عنداش عند العربون. دونك عطيتيني العربون ما جيتيش انا خديته لك، جيتي غنرجعو لك، ولا انا ما بغيتش نبيع وجيتي غادي نرجعو لك. دونك مي قانونيا سي نون سي با سا. هادشي شكون كيعرف بما هو قانوني؟ هما بيان سور سو سون دي غراند زونتربريز، داكور، اللي عندهم une grande taille, عندهم une connaissance des lois, une connaissance de tout ce qui est des lois juridiques bien sûr. دونك هنا في حبسنا البارح مادموزيل مسيو لا كونتابيليتي ولا لونجسترومون ديال لا كونتابيليتي، داكور. دونك sur le plan comptable. دونك البلان كونتابل مادموزيل مسيو حتى نبغيو نديرو الكونتابيليتي تاعنا، عندك سوا لي زار او لا لي زافونس او لا لي زاكونت، داكور، يسوي الميم ريجيم، عندهم من نفس الطريقه نتاع الحساب كيفاش كنديرو في البلان كونتابل. بوركوا؟ باسكو هما بحد ذاتهم راه كونت واحد. فهمنا؟ ça veut dire quoi؟
دونك كاين عندك مثلا كاين عندك لي موبيليزاسيون لي ماتيريال باردون لاكتيف ايموبيليزي لاكتيف سيركولون كاين عندك الكونت كليون كاين عندك الكونت كريونس كليون كاين عندك لاشات تاع ماتيريال كاين عندك لافونت نتاعي وكاين عندك كونت سميتو ار افونس اي اكونت يعني اي مبلغ عطاه عليك لو كليون داكوغ اي مونطون اونتيسيبي كو لو كليون الى بايي خلصوا ليك داكوغ كتحطو في هذا الكونت هذا ار افونس اي اكونت داكوغ دونك شنو هي لا ديفيرونس il constitue pour le vendeur une dette pour le vendeur une dette tant que la livraison ou la prestation n'est pas été exécutée دونك انت بحال كيجي الكليون كيعطيك داك المبلغ اللي هو لافونس لاكونت انت كتحطو عندك الا جينا نشوفو في البيلون كنحطو حنايا عندنا دون لو باسيف كنحطوه في الباسيف علاش كنحطوه في الباسيف بوركوا باسكو هو بالنسبه لينا كتعتبر لينا حنايا كريدي تعطى لينا كريدي تعطى لينا سي اون ديت داكوغ سي اون ديت وهاد لي ديت هادو داكوغ دونك ما حدي انايا ما عطيت للكليون السلعه ما حدي انا الكليون مازال ما بينيفيساش ولا مازال ما كونسوماش لا بريستاسيون لا سيرفيس نتاعي ما حد كتعتبر بالنسبه لي انا كريدي تعطى ليا كريدي داكوغ دونك غير اون فوا لو كليون جو في لو ليفري غنعطيه سلعته ولا هو يكونسومي البريستاسيون تاعو غادي نحولها من الباسيف نرجعها للاكتيف من الباسيف اللي غادي تكون فيه في الكونت في الار افونس اي اكونت لعند لاكتيف اللي غيولي عندي كليون غادي يولي عندي كونت اللي هو كليون داكوغ كونت كليون او لا كونت بنك دونك انا خديت الفلوس اوكي بعت الكليون شد السلعه تاعو داك الفلوس فين حطيتهم في بلاصه حطيتهم في لا بنك او حطيتهم في لاكاس او حطيتهم في التريزوري دونك ثلاثه ديال الاماكن اللي ممكن يكون عندنا دونك لا بنك لا كيس او لا تريزوري بيان سور دونك بمعنى الكليون بحال كيعطيك لافونس راه كتسمى عندك باسيف ماشي اكتيف كتسمى عندك باسيف علاش باسكو هو عطاك كريدي نهار كتعطيه انت السلعه كتولي اكتيف علاش باسكو انت بعتي ديك اللحظه بيان سور الوغ هذا هو l'enregistrement تاع لي زار et les acomptes et les avances mademoiselle et monsieur sur un plan comptable. Effectuer les relances. Maintenant, on a une autre partie, d'accord, de la relance. Donc, ça veut dire quoi une relance et c'est quoi l'utilité d'Aha, bien sûr. D'accord. Alors, la relance, mademoiselle, monsieur, jetna après qu'on a parlé des arts, avance et acompte. D'accord. Donc, je n'ai relance. Relance, j'ai le verbe relancer. J'ai le verbe lancer مثلا كتكون كتلعب مع شي واحد كتقول ليه لونسي البالون لوح ليا كره داكا ولا لونس كيلكو شوز كتلوح شي حاجه اوكي غولونسي هي كتعاود تلوح وكتعاود تلوح مره ثانيه اوكي هذا في تو سكي غرامير تو سكي فوكابولير اي ainsi de suite dictionnaire maintenant les relances au niveau les mot technique les tout ce qui est en relation avec le commerce d'accord avec la vente كنقصدوا بها بانها c'est comme faire rappeler c'est comme faire rappeler ça veut dire quoi faire rappeler هي كتذكر ماشي تتذكر انت تذكر الاخر كيف ذلك دونك حنايا جاك اليوم عندنا السلام عليكم وعليكم السلام ونيغوسينا معاه لا بروسيدور اللي شفنا داك لي زيتاب دو لافونت كلها درناها تو ايتي بيان تو ايتي مانيفيك الحمد لله والشكر لله سي سوبر سي بيان داكوغ انا في كاين عندنا الاشكال فاش في ان الكليون عطانا العربون اولا قال لنا il va nous payer sous forme de crayons sous forme de traitage كريدي خلصنا كريدي داكوغ هذا الكليون هذا مادموزيل مسيو باش حنايا ما غاديش نوصلوا معاه لشي مرحله نتاعش مرحله ديال نرجعوا عند هنايا واحد شويه فوالا سي عزيز السلام عليكم
باش حنايا ما غاديش نوصلوا للمرحله تاع نرفعوا عليك دعوه وغادي نوصلوا للمحكمه عامين وتخلص ليا واحد لي دوماج لي زانتيغ الخسائر، ولا نرجع لك انا فلوس وهاد لي بروبليم كاع كامل. حنا باش نقصوهم علينا داكا كيسكون في كنبيعوا ليك داكا، كنبيعوا ليك تنديروا معاك مثلا واحد 3 موا. في هاد لي 3 موا هادو كل موا غتعطيني واحد لاكخيت، واحد المبلغ داكوغ. هاد المبلغ هذا قبل مثلا غنديرو انا وياك كل واحد في الشهر. دونك من هنا الموا 9. دونك بيني وبينك نتبعنا انا وياك داك المبلغ قسمتو لك على 3. واحد 6 tu m'as payé، غتخلصني في الواحد 7 وغتخلصني في لا بون غتخلصني في الواحد 7 وفي الواحد 8 et في لو 1 9. 3 موا داكوغ. هاد لي 3 موا انايا ما غاديش نخلي حتى يدوز لو 1 ولا حتى نهار لو 1 عاد داك الساعه نتذكر نو كيسكو جو دوا فير انايا. دونك اون سيمين افون، اون سيمين افون او لا 3 jours avant شنو غندير؟ جو في فيغ لي رولونس، جو في فيغ لي رولونس. غنهز تليفون ولا غنصيفط ايميل ولا غنديبلاصا عند لونتربريز اللي كتساليها الفلوس بطبيعه الحال داكوغ. بحال غنديبلاصا لعندها. دونك بيان سور غادي نذكرهم ولا غادي نصون عليهم كما قلنا اوكي، وغنناقش معاهم كومون وقتاش واش غادي تفيرسيو لينا ولا غتعطيونا شيك ولا غادي تعطيونا اسبيس، واش غادي تجيو عندنا نتوما ولا حنا سينو كون فاس ديبلاسي باش ناخذوا من عندكم الفلوس ولا كومون سافا مارشي داكوغ. هنايا راك ما همكش انت الطريقه تاع الخلاص. شنو همك انت؟ همك انت بلوس كو تو فال فيغ سوفينير، غادي تذكرهم بان راه كاين واحد الحاجه سميتها داك الطريطه اللي كنسالوا لكم حنايا راكم مازال ما جبتوهاش لينا بيان سور غادي تجيبوها لينا بطبيعه الحال. دونك هذا سي جوست بور فيغ سوفينير باش اننا نذكروا بطبيعه الحال كوم جي دي لو كليون تاعنا اللي عطيناه. دونك هذا هو المعنى تاع لي رولونس. عاوتاني في شهر 8 ان شاء الله حتى غتبقى عندكم واحد اون سيمين 3 جور اون فا فيغ لا ميم شوز اي انسي دو سويت داكوغ. دونك انت كدير هاد لي رولونس باش تيفيتي لي بروبليم، باش تيفيتي تطبق القانون. وفي الطريقه تاع القانون هي اون لونغ بروسيدور وسير واجي وكيفاش وهذه هنايا كتسخسخ بشويه. Alors, à dire la présentation de la relance, les mots que alors la relance des clients doit avoir lieu avant l'échéance. L'échéance هو الأجل باش أن الكليون يخلص الكريدي نتاعو ولا الطريطة نتاعو. Donc la relance doit avoir lieu خاصنا نديروها avant l'échéance, le jour ديال البايمون. En effet, il importe de vérifier que tout est conforme. Donc avant que tu vas faire la relance donc il est important de vérifier le dossier client, de vérifier les délais, de vérifier les documents de vérifier le document واش كلشي il est conforme واش كلشي يعني متطابق لعند la situation. Le service a été bien rendu ou la marchandise bien reçue. تأكد vérifie السلعة وصلات d'accord ولا السيرفيس لو كليون خداه ولا كونسومار تأكد داكوغ. قبل ما تعيط على الناس تقول خلصوني تأكد بعدا واش داك الشيء اللي بعتي لا شوز كو تا فوندو لو كليون إلا reçu إلا لا كونسومي. لو كليون a bien donné son feu vert pour le règlement. واش الكليون داكوغ اللي لا دوني لو فو فير واش عطا لوتوريزاسيون لعند من؟ لعند لي سيرفيس الكونطابيليتي نتاعهم واش عطاهم لو فو فير بانهم غادي يخلصوا او لا مازال. لا كونطابيليتي فورنيسور فا بيان بريباري لو بايمون. وشوفوا معايا هنايا راه عندنا واحد جوج ديال الكلمات اللي كيقصدوا لنا الضد نتاعهم بيان سور. اش كانوا هما جوج كلمات اللي كيقصدوا لنا الضد نتاعهم بيان سور؟ في الاول عندنا سي لو كليون a bien donné le feu vert. Si le client, la comptabilité du fournisseur va bien préparer le paiement. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que tu as le client, l'entreprise qui le client, mais le fournisseur qui le donc le client pourquoi tu vas payer le fournisseur pourquoi? Parce que la même méthode, la même façon اللي كدير باش انك تجمع فلوسك من عند الكليون سي لا ميم شوز كيديروا الفورنيسور باش يجمعوا فلوسهم
عند لي كليون تاعو اللي انت كليون تاع un fournisseur. Donc, il faut que tu vas vérifier, d'accord, les éléments, bien sûr. Les objectifs de la relance client. Pourquoi on fait une relance les clients? Tout simplement, c'est faire rentrer les traites rapidement si vous escomptez les traites de vos clients. Donc, faire rentrer les traites. Les traites, حتقول لهم بالدارجة الطريطات. D'accord? الطريطات هي ce sont les traites. Alors, يعني واحد المونسياليتي ولا une somme d'argent واحد المبلغ que un client il va verser à une entreprise. D'accord? Et نتايا هاد la relance هادي normalement tu veux que دير عندك 10 jours avant l'échéance. 10 jours avant l'échéance انك كتذكر الكليون تاعك داكور بان في النهار الفلاني راه غادي نجيو حنا ناخذوا الفلوس داكور وما يمكنش اننا غادي نجيو هكذا دونك انت tu dois préparer à l'avance داك المونطون اللي مطلوب منك هذا لوبجيكتيف الاول لوبجيكتيف الثاني éviter les retards de paiement éviter les retards de paiement. Donc, les retards de paiement, c'est quelque chose à éviter بطبيعة الحال. Éviter les impayés هما أن الكليون ما يخلصكش أو لا الكليون غينساك أو لا الكليون ما عندوش لي مويان داكور ما عندكش لي مويان ما عندي ما ندير لك تصرف داكور تصرف بأي طريقة درنا انا وياك واحد الحاجه سميتها كونترا دون سو كونترا لا عندنا بيان سور دي كونديسيون عندنا دي زارتيكل سي زارتيكل il impose des obligations عليا comme il impose des obligations عليك داكشي اللي كيفرض عليك كيفرضوا عليا انايا دونك سي بور سولا il faut qu'on va respecter هاد les contrats bien sûr. Traiter les éventuels litiges avec célérité. Cela donnera une bonne image de marque de votre entreprise. Donc, traiter les éventuels litiges. Les litiges, les conflits, ou les problèmes. Ok? Les litiges sont des problèmes. Alors, vous allez traiter les éventuels litiges, des problèmes, اللي كيكون مع الكليون تاعك قبل ما توصل المده دونك حنا عطينا هنايا دي جور غادي نذكرك داكور غتقول لي انت ودي صبر عليا راه عندي ان بروبليم راه ما حقا ما بعتش راه حقا السوق كما تيقولوا بالدارجه السوق ما داير والو او مازال ما تسفالش او لا جو سي با كوا الكليون غايقول لك شي حاجه داكور دونك بالنسبه لك انت سا ريبريزونت واحد ليتي سا ريبريزونت ان بروبليم اوكي مي غادي نحاولوا انا وياك اوكي افون 10 جور قبل ما يوصل لو جور بوركوا باسكو الا بقى حتى وصل لو جور راه سي بون راه كتطبق عليها الكونترا غادي تقول لي دابا لا الكونترا راه حنا درناها بجوج ولكن شي نهار الاول نهار غادي نخرقوا داك الكونترا نهار غادي نخرقوها داكوغ اللي واحد فينا غادي يخرقها بدون ما اننا نناقشوها مع بعضياتنا شنو غيولي عندنا هنايا غيولي عندنا هنايا سي بون المره الثانيه والمره الثالثه داك الكونترا اللي غادي يجي غيخرق داك البنود اللي كاين فيها اي سافا با بوزي بروبليم ما غاديش يشكل لنا مشكل نو هو خاصنا نخافوا من داك لو كونترا خاصنا نخافوا منها داكوغ وحتى او كاو بغينا نشونجيو او كاو بغينا نشونجيو داكوغ راه لونتربريز بيان سور هي سي اون انتربريز اللي هي كوميرسيال ما كتعقلش على الاخر داكوغ مي بيان سور كاين عندنا حالات راه انت داك الكليون تاعك كيشري من عندك الا ما قدرتيش تسمح ليه ولا ما قدرتيش تعذرو ولا ما قدرتيش راه غادي يبدل لك يمشي لواحد اخر علاش باسكو كاينه لا كونكيرونس ولكن انت داك الكليون ما خاصوش يبقى دائما يدير لك بحال هكاك خاصك انت تعرف شنو هما الظروف اللي خلاو انه il peut pas payer التريت نتاعو مي الهدف شنو هو سي تريتي لي زيفونتويل ليتيج قبل ما يوقع المشكل خصنا لي اون فالي تريتي داكور نفكوا هذا المشكل هذا افيك سيليريتي داكور شنو هي سيليريتي اللي هي اون فلويديتي ولا اون سوبليس ولا بمرونه داكور وهذه هنايا سي كيلكو شوز اللي سا دون اون بون ايماج دو مارك ديال لونتربريز نتاعك شي كي سي لي كليون واش لو كليون كونسوماتور نو شي لو كليون اللي هو فوندور ديالك ولا ديستريبيتور نتاعك بيان سور. Alors, comment mettre en place une politique de la relance? Comment on va mettre en place d'une politique relance?
d'accord. La relance, bien sûr, mademoiselle, monsieur, il y a une technique. La technique, toutes les entreprises qui rejoignent un homme qui diront la technique pour qu'ils vont faire le suivi, pour qu'ils vont faire, bien sûr, comment ce qu'on dit, mettre les points sur les i. Mettre les points sur les i, ça veut dire quoi? Pour éviter tous les problèmes, les règles économiques, bien sûr. Alors, qu'est-ce qu'on fait avec le hal? D'accord? Donc, comment mettre la politique? Qu'est-ce qu'on dit? Alors, tout d'abord, c'est tout simplement la relance, c'est-à-dire, il y a des personnes qui ont l'opération. D'accord? Ou là, de l'opération, mademoiselle, monsieur, je connais qui dira normalement un commercial. La relance qui dirait un commercial. D'accord? Un tarif H. Un tarif H. Donc, un commercial, il a mazalika تذكروا قلت لكم un commercial, c'est un quelqu'un normalement اللي ما تيكونش وسط l'entreprise. ما كيبقاش في l'entreprise. اش كيدير؟ اشنو كيدير؟ كيجي داكور كيدخل البيرو نتاعو كيقاد المسائل نتاعو الوريقات نتاعو وكيخرج. Un commercial, il ne faut pas qu'il va rester dans son bureau. Un commercial qui reste dans son bureau, c'est quelqu'un qui ne fait pas son travail. ما كيديرش خدمته انه خاصو يخرج خاصو يتسارى خاصو يقلب على دي كليون خاصو يدير دي كونترال مع دي كليون خاصو il va vendre des produits ولا des services ديال لونتربريز chez les clients بطبيعه الحال اللي هو خاصو يقلب عليهم. دونك هذا هو الدور نتاع داك لو كوميرسيال. داكور مي كتزاد ليه اوسي لا غولونس. بوركوا؟ حيت انت اللي درتي الكونترا مع الكليون، انت اللي تلاقيتي مع الكليون. داكوغ؟ انت اللي قديتي الامور تاعك مع الكليون. الوغ هنايا شنو خاصك دير؟ دونك كتسهر اول حاجه على البيع ديال لي برودوي على سيرفيس. دوزيامون خاصك انك هذيك لا كوموند اللي خديتيها tu vas faire suivi ديال الكوموند نتاعك. فينا بلاصه وصلت، شحال وصلتوا في الانتاج، فينا بلاصه وصلتوا، شحال بقى لكم، وقتاش غادي تليفريو السلعه، وقتاش مثلا سورتو الا عندنا السلعه سورتو كنهضروا على دي برودوي. داكوغ؟ دونك يعني انت كتبيع وكتسهر على لو سويفي تاع لا كوموند. داكوغ؟ وكتسهر على لو سويفي نتاع لا ليفريزون، وكتسهر على لو سويفي تاع لو بايمون. تاع لو سويفي تاع لو بايمون. دونك وحدين كينتجوا ما عندهمش علاقه. كتجي كتقول لهم انتجوا لي واحد 2000 4000 10000 بياسه وكينتج الله اعلم ديال من. داكوغ؟ هذاك ديال الكونطابيليتي ما هموش. كتجي انت كدير كونطرا، كتجي كتعطيه لافونس ولا كتعطيه لي زار ولا لي زاكونت. داكوغ؟ ان شاء الله. الوغ كتعطيه هذوك لي زاكونت ولا المسائل تاعك. داكوغ؟ هو شو داك الكونطابل بالنسبه ليه شنو هو وقتاش ما جبتي شي فلوس غادي تجيب واحد البروف نتاعك. وقتاش ما دخلتي الفلوس غتدخل البروف نتاعو. مي انت خاص كوم جي دي tu vas vendre, tu vas faire suivi de commande, tu vas faire la relance et tu vas faire suivi تاع livraison et tu vas faire suivi تاع البايمون عن طريق la relance. Alors كيفاش on va mettre une politique de relance؟ Nommer le responsable de cette mission. خاص quelqu'un. d'accord؟ خاصنا nommer هي تسميات مسؤول على هذه العمليه. donc nommer un quelqu'un, choisir un quelqu'un de ce qui va être responsable de la mission. Il appellera régulièrement au téléphone la comptabilité des clients pour faire le point sur le règlement en attente. donc هاد la personne هذه donc شنو هو الدور نتاعها بطبيعه الحال؟ il appelle شكون كيابلي؟ واش يبغى ابلي لو كليون اللي تبايع تشرى معاه؟ نو. كليون تلاقيتي معاه بعتي سنيتي مع كونطرا سير معاك الكليون. رانا حنايا غنمشي للكونطابيليتي نتاعك انت هما اللي يخلصوا لي انايا. اوكي؟ دونك جو دوا ابلي توجور لا كونطابيليتي دي كليون بور فير لو بوين سور لو كومون اون اتون. دونك وقتاش ما قرب يوصل الكريونس، وقتاش ما قرب توصل لا فان دو مون، وقتاش ما قرب لو ديلي mensuel اجل الشهري ديال انك انت tu vas me payer. d'accord؟ je dois appeler la comptabilité تاع الكليون تاعي انايا. الهدف منها باش انني نتخلص فاسيلمون. بيان سور établissez donc établissez une politique de relance téléphonique et écrite. donc هاد la relance هادي bien sûr كتكون اما اللي هي téléphonique او لا كتكون اللي هي écrite. d'accord؟ donc هي غالبا كتبدا تليفونيك. غالبا كتبدا تليفونيك.
s'il vous plaît حنايا نتوما داكور اوكي مرحبا ونهضر معاك وتهضر معايا وترحب بيا ونرحب بك وتكبر بيا ونكبر بك سي تري بيان سي با ان بروبليم داكور دونك كنقول لك عافاك راه بقات واحد دي جور ان شاء الله داك التريتا عافاك وما تنساوناش داكور باسكو حتى حنا راه تابعين دي فورنيسور نتاعنا خاصنا نخلصوهم وراكم عرفتوا لا كريز وعرفتوا المسائل بحال هكا دونك في الكونطرا راه حنا دايرين القطه والقد ما تنساوناش عافاك في لو تيليفون داكور كتبقى هذه 10 جور قبل كتبقى واحد 3 بين 5 حتى 3 جور داكوغ شنو تندير لك كنصيفط لك ايميل دونك لو ديلي ديال الكريونس elle est trop près alors bon voilà je vous informe et je vous demande et je vous prie de bien régulariser votre situation خلاص المسائل نتاعك داكوغ avant في la date الفلانيه داكوغ دونك عندك داك النهار نيت ديال لو جور اللي خاص الكليون يجي وما جاش كتقول والو حتى الا درتي شي حاجه كتصل بالتليفون اوكي من لا قلت ليه كتصيفط مسيو peut-être راكم نسيتو peut-être y a un problème mais on vous rappelle que le délai تاع البايمون راه داز البارح وجوسكو هاد اللحظه هادي on n'a pas encore reçu le paiement تاعنا مازال ما تخلصناش من عندكم داز النهار الثاني والو ما جاوبوك ما قالوا لك والو كتصيفط ايميل دون لوبليغاسيون في اطار ولا في الواجبات اللي عندنا حنايا دون لو كونترا اللي سينا اونترونو اللي لو ديلي دو بايمون غيكون في النهار الفلاني في النهار الشهر الفلاني دونك ماتونو سا باسي 2 جور اي فو مازال ما خلصوناش فو نافي با اونكور بايي جو فو رابيل كنذكرك مسيو لونتربريز بانه عندك في الكونترا حددنا لو جور اكس ايغريك dans ce sens في هذا الاطار اطلب منكم je vous demande de bien régler votre situation j'ai خلص la situation تاعك d'accord دازو encore un jour 2 jours monsieur voilà après 3 rappels ثلاثه تاع التذكيرات des rappels par écrit pour votre entreprise de payer داك المسائل تاعك maintenant on a passé une autre étape donc vous allez payer le montant الفلاني d'accord et on va activer هذاك الكونديسيون داك الارتيكل ولا ديك لا كونديسيون اللي هي اليجيبل اللي كتفرض عليه انك غادي نزيد واحد لو بورسونتاج على الروتار جو فوز انفورم شاك جور تاع الروتار راه كتزاد عليك القدا والقد داكوغ كتزيد عليك القدا والقد اوكي كدوز عاوتاني واحد المده كنعاود نصيفط لك ميساج دونك هنا اش كندير انايا كدير لا رولونس Et comme j'ai dit, كتبدا باغ تليفون اميكال حبيه اوكي ابخي كتبدا ايكري علاش ما بقاتش في التليفون او راه التليفون كيوصل دغيا وربما يقدر يكون عنده بروبليم في الميساجري تاعو في البواط ايميل تاعو هذاك الشيء باش غاديش انايا انا كي عندي دي تكنيك يعني فوا غادي نصيفط الايميل تاعي انايا لا عندك نتايا سوا حل الا وصلك كيوصلني ميساج حليتيه كيوصلني ميساج قريتيه كيوصلني ميساج داكوغ يعني كاين دي سوليسيون لهاد الحاله هذا تقول لي البوط ايميل تاعو والبوط ايميل شي ما كاينش داكوغ انا من عندي اون فوا غادي نشوف الايميل تاعي ما تقراش ما تعاودش تقرا شنو غادي ندير غادي نعاود امبريمي هذيك لاباج ديال الايميل بالدقيقه بالثانيه بالساعه بالنهار بالشهر بالعام بالكونتوني تاعها نامبريميها وجو في لا فاكسي غادي نفاكسيها لك الا عندك بيان سور فاكس اوكي ما عندكش فاكس ما عندكش ايميل كاع وقع عليك مشكل ما كاينش مشكل جو في طابي هذاك الشيء اللي كتبت سيزيت كميساج غادي نامبريميه وغادي نكاشيه وغادي نمشي نعطيه لعند لونتربريز اوكي كاع كثرت غادي نامبريمي وغادي نمشي عند المفوض القضائي وغادي نخلص ونعطيه واحد 200 درهم حتى نخلصها للصندوق داكوغ ونعطيه الادريسه ونقول له هذه سير عطيها لتما كاين افيك اكيجي دو ريسيبسيون اللي كاين دي تكنيك بيان سور الوغ هاد المشاكل كاع كامل بوكون فاليزيفيتي داكوغ الكونترا خاصنا نديروها بطريقه اللي هي تكون forte, qui va respecter les conditions, qui va respecter les deux parties et qui va avoir par la suite des bons résultats. Alors, elle a établissé une politique de relance téléphonique et écrite à effectuer à intervalles réguliers en liaison avec les relances écrites sur les 2 semaines à partir de la date de l'émission de la facture. Donc, مرحبا. Donc, la relance, on va l'effectuer avec un intervalle. Intervalle, il y a une mudda.
اللي كتكون بين واحد الانترفال، كنقولوا مثلا الانترفال تاع اون سيمين، تاع دو جور، تاع تخوا جور، انترفال تاع ساعه، داكا. هي واحد المده اللي كتكون بين واحد الاجل، داكا. مثلا غتخلصني في لافان دو موا، كنعيط عليك في الانترفال دو 10 جور، كنعيط عليك 10 ايام قبل هذا، كتسمى انترفال، داكور. دونك دي زانترفال ريغولير، حنا شرحنا دابا كتبقى 10 ايام، كتبقى 3 ايام حتى 5 ايام، في النهار الاول في النهار الاخر، وحنا غادي بيان سور. داكور، اون فا فير لي رولونس اللي هي ايكريت، اللي هي ايكريت. بوركوا ايكريت؟ باسكو ايكريت هي الحاجه الوحيده الموثوق فيها، راه قانونيه، قانونيه. التليفون راه ماشي قانوني، تليفون ماشي قانوني، وما يمكنكش انك تسجل لابل وداك لابل تعتمد عليها قانونيا، لا. داكوغ، بغيتي تسجل ابل خاص ضروري ضروري تتبع القانون. شنو هو القانون؟ خاصك انك تمشي بغيت تسجل لابل، سجل لابل، يا با دو بروبليم، ما كاينش مشكل، كاينش اللي يهضر معاك، داكوغ. ولكن داك لابل واش عندها شي صفه قانونيه؟ بيان سور كو نو. باش داك لابيل تكون عنده واحد الصفه قانونيه، خاص يكون عندك ان بروبليم افيك ان كيلكان، داكوغ. وهاد لو كيلكان هذا شنو خاصو يدير؟ دونك انت ما بغاش يخلصك، وغتمشي نتايا ترفع عليه دعوه وتطلب من عند المحامي تاعك، ولا انت تطلب انك نتايا تعطيهم دليل وتسجل واحد المكالمه. عاد داك الساعه داك المكالمه غادي تسمى دليل ضد الاخر، ماشي انك نتايا درتي مكالمه او لا سجلتيها وغتمشي تعطيها كدليل. دونك هنايا الظروف ولا الشروط ديال هذه المكالمه هذه ما غاديش يقبلها لو كليون، وما غاديش يقبلها القانون بيان سور. مي مع العلم ماشي مشكل، ماشي مشكل انك ديرها كذاك، d'accord? Dirham Qatar. Alors, impliquer les commerciaux dans la surveillance des éventuels retards de paiement. Donc, impliquer les commerciaux. Donc, هو الكوميرسيال هو اللي كيما قلنا، هو اللي غياخذ لا كوموند، هو اللي غيبيع، هو اللي غياخذ لا كوموند، هو اللي كيما فيغ سويفي لا كوموند، هو اللي غيدير لا رولونس، هو اللي غادي يمشي انه يتبع البيمون نتاع لونتربريز ديالو. Alors, n'hésitez pas à demander à un commercial de se rendre chez le client concerné et de rapporter le règlement. دونك الى جينا نشوفوا المرحله الاولى ديال لا غولونس كيفاش كتكون. المرحله الاولى كتكون اللي هي تليفون، داكا. المرحله الثانيه كتولي اللي هي ايكريت. المرحله الثالثه اللي كو لو كوميرسيال il va se rendre chez le client. Se rendre chez le client هي que tu vas y aller chez lui, tu vas faire une visite. Tu vas faire une visite pour comprendre علاش كاين المشكل تاع البايمون، او لا انت باش تمشي بوكو tu vas rapporter le règlement، انك تمشي تجيب الفلوس بيان سور لعند لونتربريز نتاعك. اي بيان سور فوالا. دونك اخر حاجه في لا بوليتيك ولا لا استراتيجي اللي هي رولونس، داكور. دونك examiner de près le circuit d'élaboration de factures. Examinez de près le circuit d'élaboration des factures. Réduisez ce circuit au maximum après la livraison de la prestation ou de la marchandise. D'accord? Donc, il y a le circuit d'élaboration de factures. على حسب لا طاي دو لونتربريز، داكوغ. تكون عندك لونتربريز اللي هي كبيره، وفي هاد لونتربريز يعني واحد كيبيع هنايا، انا كفوندور كنبيع وغادي نمشي وغادي نعطي لعند لو ريسبونسابل تاعي انايا. لو ريسبونسابل تاعي انايا غادي يمشي لعند ان كونطابل نتاع لونتربريز. الكونطابل لونتربريز غادي يعطي لا فاكتور لعند الشاف ولا الشاف دو سيرفيس كونطابيليتي، غادي يعطي للديريكتور باش غادي يسنيها، عاد باش غادي يجي انا لعند الكليون. هنايا سي ان غران سيركوي، سي ان غران سيركوي، سيركوي اللي هو كبير وطويل، داكوغ. وسورتو الا كان المكان ديال الانتاج ماشي هو المكان ديال بعيد عليه المكان تاع الكونطابيليتي ولا الاداره، ولا هنايا راه كاين التخسير بالنسبه لو كليون نتاعي انايا. اوكي. الوغ كيسكو جو في فير؟ جو في ريدوير لو سيركوي او ماكسيموم. في البلاصه تاع لو سيرفيس، في البلاصه تاع البريستاسيون، qu'est-ce que je dois faire? Je dois faire la facturation. دابا imagine avec moi mademoiselle monsieur dans un hôtel.
Désolé. Alors, j'ai dit, imagine, mademoiselle, monsieur, dans un hôtel. في هذا l'hôtel هذا اشنو عندنا؟ عندنا واحد 6 ديال لي ريستورون ولا 7 داكور والهوتيل إلي ما شاء الله سي تري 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 كرون اوكي با ايماجين عندك دابا انت هنا لوطيل هذه ديال لا ريسبسيون والريستورون كاين حدا قصر المؤتمرات عندنا هنايا في لافي داكور دونك هذا قلت ان اوتيل كبير وكاين دي زوتيل اللي اكبر من هكا كاع ماشي غير هكا دونك ايماجين الريستورون كيتما في البالي دو كونغري داكور وانت كاين هنايا حاول حنا كاع بلا نمشيو لبالي دو كونغري حنا كاين في المعهد هي الاداره تاعنا لا ريسبسيون وعندك في لو اس جي تما كاين الريستورون مشيتي انت تغديتي تما كاين وبحال تغديتي بقيتي جاي ولا كليتي بقيتي جايب لا فاكتور باش انك تتخلصها في لا ريسبسيون سي كو شوز اللي واعي لوجيك سي كو شوز هذا سي ان غون سيركوي سي تخسير سي تماره داكور مي نو شنو نديرو حنايا في داك الريستورون تما كاين عندنا واحد لاكاس كاين عندنا واحد الشخص اللي غيتخلص من عندك سور بلاص كاين واحد الريستورون واحد اخر كيبيض عليه 200 متر ما كاينش مشكل سور بلاص كتلقى لا كاس داكور دونك اش غادي دير لونتربريز هنايا il va réduire لو سيركوي نتاع لا نتاع ليلابوراسيون ديال الفاكتور باش الكليون ما يتسخسخش دو بلوس داكور هنايا بحال هكا بحال اللي كنحيدو عليه الاعذار ماشي قلت لا حقا راني مشيت لعندهم وقالوا لي وما كانش عندي الوقت ورجعت وحتى من بعد قلت غادي نجي من بعد نو في البلاصه فين tu consommes la prestation ولا في البلاصه فين تا بخي المارشانديز يعني في لو ليو ميم اش كنديروا حنايا كنوجدوا لك السيرفيس كونتابيليتي اللي غيعطيك لي فاكتور غيعطيك الامور اللي هي كلها ترونكيل وتهنى نتايا مع راسك دونك هذه الطريقه مادموزيل مسيو اللي كنطبقوا بور كون فا ابليكي ولا ميتر اون بلاس واحد لا بوليتيك ديال لا غولونس مانتونو لو كو ديال لا غولونس لو كو ديال لا غولونس داكوغ الثمن تاعو دونك كيتقام علينا نقدروا نقولوا سا ديبون سور لي مويان ايتيليزي الا كانت عندنا باغ اكري كيتقام علينا بريسك غراتوي كان علينا كان عندنا باغ تيليفون كيتقام علينا بريسك اونكور ان بو غراتوي مي الا كان عندنا ان ديبلاسمون ولا الكوميرسيال اللي va فيزيتي دونك هنايا كيتقاموا علينا لي ديبونس لي فري المصاريف سواء تاع الترونسبور سواء تاع المازوت سواء تاع البياج في لي زوتوروت سواء تاع لوطيل وتاع الريستوراسيون تاع داك الكوميرسيال اللي كيتقاموا علينا بزاف ديال دي زوتر شارج تفهمنا دونك alors le coût il se change من طريقه لطريقه mais la relance a un coût pour l'entreprise qui correspond à donc la relance اللي كتخلي l'entreprise يكون عندها des charges هاد لي charges ça dépend sur اش la première des choses avant حنايا ما غادي نهضروا على واش et tout d'accord donc اول حاجه c'est la formation et l'information des commerciaux donc حنايا باش نقريو لي كوميرسيون ولا نعطيوهم الطريقه كيفاش غيديروا ونعطيو المعلومات نتاعهم داكوغ لي كولابوراتور تاعنا شابات السلام عليكم نتوما لاباس فيكم نتوما هي فيكم قبل الاداره فيكم قبل القسم راكم فيكم الحصه الفايته
السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام. مرحبا. الكونيكسيون الله جات دابا. You call me, tell me that you لحظة، هاد اللحظة هادي يلاه قلت لهم السلام عليكم. يعني خدمة الحمد لا لله. خدمات تقريبا شي ساعة، يا ساعة سلام. ونص الأولى كانت سامارش، ولكن دابا هو يتحبس.
Ça marche, ça marche.